condensateur borné, واحد n'est pas borné. OK. Maintenant pour savoir le moins et le plus ديالنا قلنا هاد لي كوندونساتور عقلوا عليهم الله يخليكم لاحظوا هنايا عندكم واحد لو تيري اوكي دونك هاد لو تيري شوفوا شنو فيها موان ريغاردي شفتوا فيها موان دونك هذه اللي فيها لو موان كتقول لكم il va vous diriger في لا برونش اللي راه فيها لو موان راه كتقول لكم هاد لا برونش اللي راه هنايا هذاك سي لو موان وهذه اللي راها هنايا سي لو بلس دونك هذه عقلوا عليها دونك هذا الا خدمتو انايا اون طونك سي اس فين جاي سي زيرو جاي شوفوا لو كوندونساتور مع لا سورتي دونك جاي في الكوليكتور بلوتو مع لا سورتي هاهي لاحظوا دونك غادي نجي هنايا لو سيركوي ديالي غادي نشوف فين عندي لو كوليكتور هو هذا اوكي لاحظوا هاد لا برونش اللي راها هنايا دونك هذا راه ريليي حتى هو مع لو كوليكتور دونك خص لو موان يجي لا سورتي ou le plus ديالنا يجينا في لا بارتي اللي راه فيها لو كوليكتور دونك فوالا ça c'est C0 maintenant le CE la même chose donc CE حتى هو غادي يكون un condensateur de grande taille شنو عندنا لو بلس ديالو كيكون مع ليميتور ولو موان ديالو غادي يكون لنا مع لا ماس وغادي يكون هو اون فيت باراليل معاياش مع لو ار او دونك لو ار او ديالنا هي هادي ريغارد ها هي لو ار او غادي يكون باراليل معاها et le plus كيكون الفوق مع ليميتور هذا دونك غادي يكون الفوق مع ليميتور ولو موان غادي يكون مع لو لا ماس التحتاني دونك فوالا لي دو كوندونساتور بقى لنا الكوندونساتور اللي نديرو في لونطري ديالنا اللي هو سي اس ها هو شوفوا لاحظوا غادي يجينا في ميم نيفو مع لا ريزيستانس ار اس هنايا لاحظوا في لو شيما هو لو ار شفتوا لو سي اس راه ماشي راه جاي ما بين لو نو اللي فيها لي 3 ريزيستانس ار 1 ار ار 2 وغادي يجي واحد لوطر كوتي دونك غادي نجي هنايا ها هي لو ار ديالي اوكي ها هي لانترسيكسيون ما بين لي 3 ريزيستانس عندنا هنايا لو ار عندي لو ار 2 ار 1 اي لو ار 2 وهاد لو بوين راه حتى هي سي لا ليزون معاهم دونك غادي نجي نحط لو كوندونساتور ديالي بحال هكا بحال راه ماشي معاه le même allez le même niveau OK شنو غادي تبقى لنا لا ريزيستانس ار اس قلت لكم لا فالور ديالها سي 5 كيلو لا شكون هاد اللي فيها جوج هاهي دوبل اللي فيها دوبلي راه فيها 5 كيلو دونك بور لا فيريفي تقدروا ديروها هنايا دونك نديروا لو اون دونك فوالا سي 5 دونك عقلوا عليها هي اللي راها دوبل دونك هذه كتكون اون سيري مع هاد لو كوندونساتور اللي زدناه هنا لاحظوها هو عندنا سي اس و اون ميم طون عندنا لو ار اس ديالنا كاين دي ماكيت دونك لي ماكيت هنايا سا ديفير كاين دي ماكيت اللي ما غاديش تلقاو دي برونش باش تزيدوا هكا دونك غادي حنا نقلبوا واحد الحل انايا الا رسمت الا جيت درت بحال هكا دونك هنايا جيت ركبتو بحال هكا هنا عندي لو كوندونساتور هنا عندي لا ريزيستانس واش سي با لا ميم شوز الا درت ان كوندونساتور هكا ودرت لا ريزيستانس كوم سا سي لا ميم شوز دونك في هاد لا ماكيت عندنا هاد لو لاحظوا الا جيت طلعت من هنا عندي هنايا لاحظوا هاد لو بوين هاد لانترسيكسيون سي الميم بوين دونك هنايا نقدر نطلع الفوق كيفاش السيد هذيك عاود قلنا هنايا الا درت بحال هكا عندي ان كوندونساتور كوم سا وجيت درت لا ريزيستانس بحال هكا هادو راهم اون سيري ياك دونك الا ما كانش عندي البلاصه الا ثاني وليت تراسيتهم كوم سا وجيت درت لا ريزيستانس ديالي بحال هكا واش سي لا ميم واش هذا ماشي هو هذا سي لا ميم شوز بحال اوكي دونك هذا الشيء اللي درتو في هذا لو سيركل بيسكو ما عندناش باش نزيدو من هنايا طلعت الفوق كاين واحد لي ماكيت اللي غادي تمشيو نيشان دونك غادي هذا لو كا غادي يكون عندكم جوست وكاين دي ماكيت اللي غادي يكون عندكم فيهم هاد لو كا دونك سا ديبون على لي ماكيت اللي غادي تطيح فيكم نتوما صايي اون فوا درنا هادي شنو يبقى لنا لو ار جي ما تغلطوش فيها لو ار جي سي لا ريزيستانس انترن نتاع الجي بي اف دونك هذه كاينه ان لانتيريور دو جي بي اف لا فالور ديال هذه ما غتقراوهاش فين عندكم اوتبوت فين عندكم هاد لي زونطري راه فوق منها كيكتب لكم لا فالور ديالها سي 50 اوم الا خدمتوها في الحساب اوكي دونك سي 50 اوم ما خدمتوهاش معناتها ما غديروا بها اوكي دونك هنايا شنو غادي يرجع لنا اون فا تيرميني لو مونتاج تبقى لنا غير جي بي اف ديالنا دونك بور لو جي بي اف لا فوت سوفون كيديروها لي ستوديون سورتو في لي زيكزامان كلشي كيديرو صحيح كيجيو حتى لهادي
كيعقلوا الامور. دونك هنايا هما تحاد لهم، حنا ديما كنقول لهم فيما كانت عندكم دي بورن روج ديروها مع الروج، فيما كانت عندكم بورن نوار ديروها مع النوار، هذيك سا ديبون على حساب لي كا. دونك هما شنو كيجيو يديروا؟ كيمشيو للجي بي اف يديروها لنا نيشان مع الاليمونطاسيون هنايا مع الاخر. هذه بحالهم كيديروا لنا داكشي ديال لا بولاريزاسيون، حتى حاجه ما بقات هي هذيك، كيخلطوا لنا الكونتينيو مع الالتيرناتيف، دونك يقدر كاع لو ماتيريال يتحرق. دونك بحال يديروا لنا كور سيركوي هنايا. اوكي دونك بور فو عقلوا بور سو كالا هذه لونطري ديالنا فين كتكون لاحظوا فين راها مع الار اس. اوكي راه في لا بورن دو ار اس. دونك غادي نشوف لا ريزيستانس اللي زدتها هي هذه. دونك لاحظوا ها هي بقات لكم هنايا واحد لا طرونش، ها هي واحد لا بورن هنايا، ثم غادي ندخل لو او ديالي، لو او جي ديالي. تبقى لي لا ماس، هي اسهل حاجه. لا ماس هي اللي نقول لكم وي سي جوست فين ما لقيتو شي بورن نوار لصقوها مع بعضياتها، لحقاش لا ماس ديال لو سيستيم الكترونيك دو تاتر لا ميم في كلش لو مونتاج، تكون عندكم ميم ماس. ما يمكنش واحد عنده لا ماس 0 واحد عنده لا ماس 2 ولا شي حاجه. اوكي دونك ça dépend. هنايا وي سوي داكور. دونك هادي دير ديبار سوا غادي تجيو تروليوها مع هنايا سوا هنايا لا بور نوار ديالكم. دونك هادي عقلوا هادي اي فوالا فوتر مونتاج سي اسي سامبل. اون فوا نديرو هادو غادي نجي نبرونشي لوسيلوسكوب. جو في برونشي مون اوسيلوسكوب. قلنا لا شين 1 غادي نديرها مع لو او جي في البدايه ومع لو في. اوكي دونك باش ديروا لو او جي ما تبقاوش تدبرويو راسكم تقلبوا فين تدخلوا فين تخرجوا. لو او جي ديريكتومون مع مع لو او جي تمشيو ديريكتومون هنايا. اوكي تدخلوا نيشان في لو جينيراتور. لو او جي تمشيو لوسيلوسكوب لو جينيراتور. هادي عقلوا عليها. نمشي للفي اس دابا. في اس فوالا غنمشي للروج ديالها، غادي نمشي لا سورتي. لا سورتي ديال السيستم لا فين غادي تكون عندنا في لا سورتي ديال داك لو كوندونساتور سي 0. دونك لا بورن ديال سي 0 اللي راح داير فيها لو موان غادي نمشي نقلب عليها هنايا فين كاينه. هذا هو لو كوندونساتور سي 0. دونك هذه لا بورن ديالو. دونك غادي تكون سوا هنايا سوا هنايا سوا هنا. شوفوا هادو كلشي راهم رولي وراه مسهل عليكم هما في لا ماركيت الاخر راه دايرها لكم بالبلو. دونك لا سورتي ديالكم هي البلو. اوكي دونك هي تمشيو لو روج ديال دوزيام شين ديريكتومون للبلو. سي سا لا سورتي نتاع لو سيستيم ديالنا. دونك فوالا براتيكمون nous avons terminé. هنايا هذا ما غاديش نديرو حتى شي حاجه لحقاش قلنا هاد لي دو بورن سون ريليي ا لانتيريور ديال لوسيلوسكوب. دونك il suffit ندير غير واحد فيهم سي بون. بغيتو حتى هو تمشيو ديروه مع لو نوار سي جوست ما غادي يريح لكمش كاع لي مونتاج. مي بور موا زياده ديال لي فيل هذيك نتاع ربطناها مع غير او جي. هذاك او جي غادي نولي نحسبوا لكم. انا نوريكم الطريقه بور كالكولي لو في. اوكي دونك اون فوا نديرو هادشي اون فا اليمي تو. لا فوا اللي كينساوها من كيديروا لا بارتي بولاريزاسيون. دونك سي بون كلشي كيفوتهم مزيان. من كيجيو لا بارتي هادي دونك من كيجيو يشعلوا كلشي كيشعلوه ولكن كيساوي لا بولاريزاسيون وما كيبقى حتى شي حاجه هنايا. هي ويزيدوا يطلعوا ينزلوا حتى حاجه ما كتزيد. حنا قلنا لي كوندونساتور الا ما كانوش بولاريزي راه بحال حنا دايرين الخوا ما كيخدموا حتى شي حاجه. دونك هنايا عندكم تنساو خص كلشي لي سيستيم يكون مشى. اوكي غادي نشوف انا ندير ديال لو ديفار ندير لي تريونغل. الكاليبر حنا نختاروا ولا غادي نوريكم الكاليبر كومون vous allez choisir le calibre. هادي مراهاش خدامه. هادي البلو ديال لي كوندونساتور جو في تيستي. واش عرفتيها ما خداماش هسه. السينيال دو سورسي مراش كيبان ولا راه هذا مشى. نوريكم شي كوي. دونك شين دو مراش خدامه. مش خدامه. فوالا شتو راه مشكله هنا مشكله في لا ماكيت.
هذه خصها تسود. دونك اللي غادي يقعد في هاد لا ماكيت غادي شويه خصو يبقى هنايا شويه بارك. اوكي من غادي ندير لكم غير لا ديمونستراسيون بور فير لي ميزور ديالكم باش تعقلوا عليها. دونك s'il vous plaît هنايا votre collègue a posé une très bonne question liée au calibre. Le calibre des examens راه محسوب sera noté. OK ديما lorsqu'on va vous dire calculer ou mesurer plutôt la tension VE la EG, vous devez mentionner le calibre choisi. علاش لحقاش الا ما درتوهناش نيشان نديروا لكم بلي راه فوق ما راكوش تعرفوا تخدموا لنا لوسيلوسكوب. دونك بور لو كاليبر توجور حنايا نعطيكم هنايا دونك واحد ليكزامبل سامبل. انا عندي كاع هاد لافوي اللي راه حدايا هنايا ياك عطاوني كاع هاد لافوي وقالوا لي تراسي ان كوب وموا الا كبرت كيعطيني عاد بون ليكتور حسن. دونك راه مزيان ما خارج ما صغير ولا يزيد تكبر دابا واش نقدر نقرا فيه. دونك شوفوا راه خارج على ليكرون دونك سا سي با بون. غادي نصغر اتيل سورت المهم خص لا ليكتور تكون باينه. دونك اللي غادي انا بالنسبه ليا ملي غادي نجي نصحح واحد يشوازي لي هذا ولا واحد يشوازي لي هذا شكون غادي نختار اللي شوازي ليا هاد لي كاليبر باسكو الا شوازي لو بون كاليبر وشحال ما صغرنا لو كاليبر شحال ما صغرنا ليرور. اوكي دونك عقلوا عليها شحال ما اون ديمينيي لو كاليبر شحال ما ليرور دو ليكتور حتى هي كديمينيي. اوكي دونك داكشي علاش لو كاليبر سي تري امبورطون بور لو شوا ديالو. دونك باغ اكزومبل هنايا شنو راه عندي 0.1. دونك ملي كيكون عندكم بوين 1 بوين 2 سي 0. اوكي راه بزاف هو كيقرا بوين 1 يكتبها لي فوا 1 وراه هو غير غلط. دونك بوين 1 0. دونك راه عندكم من هنايا 1 2 3 حتى 20 ومن هنا عندكم 0.5 0.2 0.1 وراه عندكم لينيتي. شوفوا راه هاد المواتي اللي من هنا راها اون فولت واللي غادي يخدم هاد لي كاليبر اللي من هنايا لاحظوا باش راه اون ميلي فولت. دونك حتى لونيتي سي تري امبورطون ردوا لها البال. ديك 0.1 راه شوفوا راه عندكم واحد السيركل راه عندكم دومي سيركل هنايا لاحظوا. دونك هاد الدومي سيركل اللي راه من هنايا في لا غوش راه عندها لو فولت وراه عندها الدومي سيركل اللي ادروات راه عندها لو ميلي فولت. ديك لو بوين 0.1 فوالا هذاك بوين 0. 0.02. OK c'est bon pour la lecture. D'abord comment vous allez mesurer. قلنا انايا pour les mesures مثلا بغيت ندير la valeur maximum je vais